يبدو أن المستور في ملفات حكم الرئيس المصري المعزول محمد مرسي يمكن أن يتسبب له في عقاب أليم جدا على ما خطط له عقله ضد الجيش والشعب في مصر وما اقترفت يداه. مواقع وصحف مصرية كشفت أن مرسي قام بإجراء 4 مكالمات هاتفية إبان فترة حكمه كشف فيها نواياه الحقيقية تجاه الجيش المصري وسيناء. المكالمات التي أجراها مرسي مع أيمن الظواهري زعيم تنظيم القاعدة عبر هاتف ثريا تمحورت حول طريقة تكوين جيش حر كخطوة على طريق تفتيت الجيش المصري وإخلاء سيناء تماما من الوجود المصري، تنفيذا لاتفاق 8 مليار دولار الذي كان السبب في الدعم الأمريكي ومن خلفه القطري له للبقاء في سدة الحكم. ووفقا للمواقع والصحف المصرية والعربية ومنها النهار والأهرام، فإن المكالمات تضمنت الاتفاق على التنسيق بين جماعة الإخوان المسلمين وتنظيم القاعدة عن طريق خيرت الشاطر ممثلا للإخوان ومحمد الظواهري شقيق زعيم التنظيم عن القاعدة. في المكالمة الثانية تحدث مرسي والظواهري عن تفعيل التعاون بين الرئاسة والإخوان من جانب وتنظيم القاعدة من جانب آخر لخلق خلايا داخل البلاد تحمي نظام الإخوان، وتعهد فيها مرسي بتطبيق الشريعة في مصر بما يوصلها لاحقا إلى ما يشبه ما طبقته حركة طالبان في أفغانستان، ولكن ذلك يجب أن يأتي بالتدريج. واستجابة لطلب أيمن الظواهري أطلق مرسي سراح عدد من أعضاء تنظيم القاعدة ممن كانوا في السجون المصرية وفقا للائحة كاملة أعدها محمد الظواهري بالتنسيق مع شقيقه أيمن وعرضت على الرئاسة المصرية فصدقت على العفو عنها. في المكالمة الثالثة كرر مرسي تعهده بأنه لن يعتقل أي عنصر من القاعدة في عهده، كما اتفق الجانبان على ضرورة فتح معسكرات لتدريب من يوصفون بالجهاديين، وفي ذلك مصلحة لمرسي الذي كشف للظواهري أنه ينوي تشكيل مجموعة مقاتلة تواجه أي محاولة لإزاحة الإخوان عن الحكم، وهو الأمر الذي تم فعلا، حيث قام مرسي بتوفير 4 معسكرات تدريب للجماعات الجهادية وأوقف العديد من العمليات العسكرية في سيناء. المكالمة الرابعة جرت فجر 30 من حزيران وحضرها أسعد الشيخ ورفاعة الطهطاوي ومسؤول الأمن في الرئاسة. مرسي حرضه على مهاجمة الجيش في سيناء وطلبه بدعم شرعية الرئاسة وإثارة الفوضى. الشيخ التقى محمد الظواهري فعلا إثر المكالمة وطلب منه أن تقوم الجماعات الجهادية بحماية الرئاسة وقمع المعارضة، والتقى الشاطر صباح اليوم نفسه وفدا من الجهاديين بحضور محمد الظواهري وطالبهم بمساندة الجماعة والرئاسة لمنع السقوط المبكر، ووعده محمد الظواهري بذلك. إذا ثبتت صحة هذا المستند الصوتي فإنه يشكل دليلا قاطعا على خيانة مرسي لمصر والمصريين، وهو دليل يمكن أن يوصل مرسي إلى حبل المشنقة من الجلسة الأولى، ولكن الأهم أنه يفضح حقيقة الإخوان المسلمين وعملتهم لكل من يمكن أن يثبت حكمهم.